السبب اللي خلاكم تختارون جامعة البيان؟ والله احنا هاي اول زيارة لنا لجامعة البيان، يعني لانه قريبه على سكننا، منطقة السكن. اثنين، شفنا البنايات من برا شوية يعني مرتبه، التصميم مالتها، توزيع البنايات مرتب. واجينا هسه حاليا نشوف كليه طب الاسنان، كليه كلش جيدة وبها متوفر بها عيادات، متوفر بها مستشفى تعليمي، متوفر بها مختبرات صناعة اسنان. بالنسبة لنظافه المكان، اولا قربها من سكني، كلش قريبه علينا، وثانيا رصانه علمية اكو بالجامعة، تدريسهم حلو، يعني الطالب من يتخرج منها يتخرج بمعلومات قيمة. اختاريتها لان موقعها حلو مميز، يعني متوسط الاماكن كلها قريب، واساتذتها اكفاء، وتدريسها حلو، واختصاصات بها كلها موجودة، واسعارها مناسبة وحلوه. افتريت هواي مناطق وسالت على هواي جامعات.